كله نازل على بسكويت 10 دقايق، قلت اجرب انا كمان. اول مره ادخل المطبخ او تاني مره، قبلت التحدي منك يا دينا منعم، وهنجرب مع بعض. دي كوبايه سكر، كوبايه سمنه على زيت، وبيضتين، ومعلقه فانيليا. هنضربهم بالمضرب وهرجع لكم تاني. انا قفلت معاكم عشان خاطر الصوت بتاع المضرب. بعد ما خلصت هنحط 3 كوبايات دقيق مع معلقه بيكنج باودر. هنا طبعا احنا قسمنا العجينة على حتتين، حتة هنا اللي احنا هنعمل بسكويت سادة، وهنا بالكاكاو، وحطيت 3 معالق كاكاو. محدش يتريق عليا يا جماعه، عشان انا اول مره اعمل حاجه. انا عملت لكم كام شكل وهقفل معاكم وارجع لكم تاني بعد ما اخلص. وبكده احنا خلاص خلصناه ولسه طالع من الفرن. ده كده شكل، ده شكل برضو.
وده شكل يعني اول مره طبعا اعمل حاجه، فمحدش عايب عليا يا جماعه. ولو عجبكم الشكل وكده قوليلي وانا هعمل لكم حاجات كتير تاني. باي.